اسفه، عصب عصب رجلي، اسفه. فيك شيء؟ صار معك شيء؟ لا لا، بس هيك اعصاب. اخر الشارع، خليكي معي، ركزي معي، اخر الشارع للصدر. اخر الشارع على اليسار. تمام؟ تمام. بتضلي ماشي كمان للصدر واسالي هنيك وين ساحة الميسار بدلوكي. صاير معي. ما خلاف، انت عسل وعلى عيني وراسي، بس يعني لا انا انت رح تسلمه انا. عسل بشهده ولا بدون؟ لك عسل بشهده وفستق ولوز وبندق. كله هدول. شي حلو هو. شيء ببلاش غير العمل وطراش. ايه شو يعني هلا شو الحال؟ واللي عندي غالي جدا. طيب ما حرام انا؟ يعني سعاد ونهلة وسوسن وليلى بشو احسن مني؟ بيطلعوا من عندك ضحكتهم لأدانهم، بشو هن احسن مني يجوا لعندك وانا طبعا شوف عنا هون هلا شوف عندك هاي الموف وهي الزهر كثير كثير حلوين. نفس اللي حاطه انا. شو عم ما احلى. رائعة جدا، بتجنن. حلوة كثير. إيه؟ جيب لك منها؟ ايه ما في مشكلة. ايش قد حقها هاي؟ هاي مليون. انطيك مليون، ما في مشكلة، فلوس كثير. طيب روح جيب لك منها وبيجي. خلي قاعدين ترى وعندنا وقت كثير. لي طيب ضايجة. لا والله كلامي. الله يسامحك. الله يسلمك. رجعي ورا. وين قاعدين احنا؟ ورا. طيب كثير، بس ليك ما فيك تقلي شو اسمها؟ لا والله ما بعرف اقول لك شو اسمها، هلا بحطها بالسيارة. طب جيب لي اياها. هلا بس لا اطلع جيب لك اياها بحكيك اياها. طب انا عندي حل. مين هو اللي قال خلونا بتاكل؟ عميتني خري اخو الشر. لا عم تسبينه. انت عميتني خري اخو الشر. عم قلبك شو وصل؟ بلاش حيوان. لا شو؟ بيك شيء؟ كيف بتطعميني خري؟ معقول؟ طيب ولا لا؟ مين هو اللي قال الخرا ما بيتاكل؟ عم نمزح، عم نمزح. شو المشكلة؟ طعميني خرا.